سلامات حبايبنا ولا تخداني ريكم ما أقول لك يدقم ذلك أرجعت عني نبزي إمتي عركي يجري وزلهم محاونا حجيجات عمينا تراخينا كم سبون ليلة يبلنا الحكي زربا أبزي قال له ياسين لهم إمتي إن حبايبنا كابس مرا إمتي حجي قرب محلتات حجينا يديسك من شرطات ويسباينال كورد استحالة لنا كأنزال سباين نايسن كلنا له أرجعت عمي بحجرا أقول بلوتي بعندنا نيرو بزقات أمو حدقة نبزي وريدو ذلو صقم نبزي وريدو أبا حد تقول عائي مالتي وحوات لهن لكم زي زبون ملو حكمنا تاتزناتي تريو زلقم زبون ملو أبززلو نعقمكم من قرايد ليرنا نوهبت سلزقمكم ليش شيء كاب قالوا سمعوا لي زي حكات لكم أنا حبيبي ليش شيء مقرب سلام كبرات حوات اسماعيل عبد الباهل أشاعي مالتي حجي له أبو هاجر قلت مالتي حجي كم تصحيل حكمنا مرملا مسكوب كود محجني عن حوات علم سلسلة مرني قلت خم تصحيل حكمنا مسترى أخو تناي ديسك من شرطة الزنا لما دي سمع لي بتنحني أتي وتي دمات حكمنا خا بالعالم هنزب حتى تونا مالتي حجي أنا كود بلو يحوات كلاتكم فتوتي متعبتي ولا عندك أهريز نوركم بعبيو حزبي إرترات ليه حلال مالتيو مالسي الحرقة نحارس بقرش الحجز كاسي زيادة 5 لهم صباحنا هو دليله أنا ونتينا برايك قبل ولادي كعبي دل لهم تدكتور كأخي معمل خلوا بحج خد قبل يا خايدني كاب صباحنا جو مس سنكل كا بأبو تحكي كاي زيادة مو حجي كي تحللكم تتبرونا بالكا حجوزني بلا لقمة انتهى حزب خاخ حجزك خلي زيادة أفويتات فترة كمان نتهزبون زيادة تمزجنا كل جزء إيد كايد بدمه أي حلة دنيا حجي مسراكون ياسين كمان بجاه ياسين حوي كان زي اليوم نتحواركم أي فليني بلا لقمة أجوا حبيبي أجوا زهز بنوزع حساب سلازة حكمة إن شاء الله كأنه حاونا خملسي زبلوكم سنكيلي يزلو جن زيادة خيمة عمل زبلو ما أنت أنا ويلشر كوفيلو نخي كي هالسجامي تقولون دحين تصفاس نزلو أنا أخيت لك معي زيادة حكمنا يمسي وخبر إرترا حجي يمسي حوات أقعد أمينا تراحبنا بزغنا بوفاون لهم أنت تخفيت اللولو إيد كلنا حبايبنا نايزي هاتهم ناي كانوا حواتنا زفلة يكون انتقانزا جن نايز حونا حكمنا ترقيبوس 100% تحويج وحنقو تريو لهم حجي مسعلنا يا فليته سنة طباباوي نيرو أبو زحتنا يا تراس الرحاوتي استسرحه بزح أبو الكتو زلوا مستوى هبوبات السباطين سريعين بزي قدس مايو سبيو حميم له نحب زينا يغني لنا حبايبنا شير مقبارون تحبابورنا سلام تطعنوا كلنا عفنا